اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم صيبا نافعا. اللهم اغسل ذنوبنا وقلوبنا واستر عيوبنا. اللهم كما غسلت الأرض بالأمطار فاغسل قلوبنا واغفر ذنوبنا وكفر سيئاتنا وامحو خطايانا يا أرحم الراحمين. سبحانك ربنا ما أعظمك، سبحانك ربنا ما أحلمك، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.